نحكي عام. اي. حياك الله، حياك الله. اقول يا اخوان الزلام اصناف، يا اخوان الزلام اصناف، كل واحد مشاله بلون، بيهم يكسر بيمناه ما يحكي ورا اللي يحكي، وبيهم تيه الممشي ظل يمشي ورا اللي يمشون، وبيهم من يصير زماتك الصعبة بوجوده تهون، وبيهم لا حكى بديوان وحده تصيب عنده والبقايا تخون. صح لسانك، صح. بيهم مدرسة وتعليم للحق عنده يدرسون، وبيهم بس جعيدة بيت يم حسنة وتغية مصخم ومدفون. احسنت والله، صح لسانك. بيهم لالف الخطار من كثر الهلا يشبعون، وبيهم من تضيفه يقول بي شلون يظل يفرك بايده وضيع المضمون. بيهم فيل اخوته بظله يقعدون، هموم يزيح عنهم لا لفوا يشكون. وبيهم ويا اخوته علقم وطاعون، لا محبوب رايه ولا اله يردون. اهاو ذول اهل الثايه خباشه، اهاو ذول اهل الثايه زلام ما تضعضع.